لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله. برزان خوش حالم لا واني حفصة وسيو بينت لو أنا كان تفسير قرآن بيرز بيم وخزمتان بس رزامن رب العالمين وهوادان إيوي آزي السودي لور بقرن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. بالخوشيوسنا أكلوا أني رابد الله خزمة دؤات بيش تربوين كوا رب العالمين فرموي أين وي آدم هر كاتك پیغمبران تان لبوهات كاتك كوا أو پیغمبرانا كاتك كوا أو پیغمبرانا آتكاني من تان لبو باز دكن هر كسك لدواي هاتني پیغمبر عليهم الصلاة والسلام اتقى وأصلح وتتقواي كرد وإصلاحي كرد تقواي كرد وإكوا خوي باراز لهم أشتاني كوا قد غكراون لسروي هميان لشرك خوي باراز لقناه تاوانا كان خوي باراز لمقابل دا خوي رازان دا وأصلح خوي رازان دا بعقيدة توحيد وهو بوكارو كردواني كوا لبيداوستكاني عقيدة توحيد لعمل صالح إتر أوانا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون نترسيان لسر نخفد لرابردويان دخون وكو قتمان لما عارج تفكر دالي هم لدنيا وهم لقيام لقدر إيمانكيان فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. بلام لمقابل دا والذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها أوانيك وآتكاني إيمان بدروزاني خويا بيقور التربو تكبريان كر أوانا ياراني جهنم حتى تدا دمينين بل والذين كذبوا بآياتنا واستكبروا أي تكبروا عنها فلم يؤمنوا بها كواتواني آتكاني بدروزاني وهروها التكبريان لدا خويا بيقور تربو إيمانيان بينهنا وكل تفسير سعد ضلي أي لا آمنت بها قلوبهم ولا انقادت لها جوارحهم نبا ضل إيمانيان بيهنا نبا جوارح أندا مكانشان لبويم الكذبون لما عرفت تفكر ضلتين استكبار تسير والذين كذب بآياتنا واستكبروا عنها تفرمي استكبار يأتي في اللغة بمعنى الامتناع عن قبول الحق معاندا وتكبرا كواتا استكبار للان لغة واتا امتناع دك آمادنية حقي قبول بي وكو عناديك وكو قورزانينك ويأتي بمعنى التكبر بشدة وبمعناش ديتن استكبار بمعنى التكبر بشدة واتا ضربة دي تكبر دك والمعنى الأول هو الأكثر مناسبة هنا هو الأكثر مناسبة هنا كواتا معنى كم زيادة مناسبة لقل أو آتك لخزمتي دين كواتا أواني كوا آتكان بدرو دزانن وهو التكبر لددن واتا امتناع دكن لقبول أو حق آمادنين قبول بكن هل عنادي ولا تكبر يوا أزاوكو دلي وجاء التعدية فعل استكبروا هنا بفعل الجر عن واستكبروا عنها كواتا فعل الجر حرف جر تي لدوا هاتيا عني لدوا دا هاتيا لو حالتي معناه تضمن دبخش وتماناش كل خو دقري لتضمن معنى الامتناع عن قبول ما جاء في بيانات الله من حق والامتناع عن العمل بما جاء فيها من أوامر ونهي وتكاليف كواتا ليردا تكبري قال الروانجي تكبروا آماد نبو دان بحق دابني وامتناع شكر آماد نبو أو آتانت حقائقي تدا قبول بك وكبير باور عقيدة وهو آمادش نبو أو فرماناني كتيدابو لأوامر لنواهي زيبك أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون أوانا ياراني جهنم بيك زادة چي تيدا دمينينوا كما استهانوا بآياته هر وكو
استهانان بآياتكان خواهي گەورە کرد بە سووک تەماشایان کرد ولازموا التكذيب بها ببردوامي بدرويان دزاني أهينوا بالعذاب الدائم الملازم يتر إهانة ذكرن وكولا عذاب وسزايشي دائم بردوام لقل يندبي لأنه أقري جهنم توكل مع التفكر وجاءت الإشارة إليهم باسم الإشارة الموضوعين للبعيدين كاتك دفرمي أولئك أو دفرمي طبعا لزمان عربي لبوت سدان الموضوع للبعيد كاتل للإشارة الموضوع للبعيد كاتل لبو كسيق إشارة في ذكر كوادورة للدلالة على أنهم بعيدون جدا عن مواطن تنزلات رحمة الله وهابطون في العمق السحيق الذي يكون فيه المجرمون كاتوا بلغير سر كوانا زور دورا لو جيغاي كوا رحمة خواهي قولت هذا بزي بلكو زور بقولاي دسنا أو سزاي كوا لبو كساني شي مجرم تاوان بار آما ذكرى تشميد الله تدل الآية على وجوب اتباع الرسل وقبول ما يؤدون دلي وآتا بلغير سر كوا بيويستا واجبة اتباع پیغمبران بكي وأوي كأوان هنايتان قبول بكي وتدل على أن الصلاح في الرسل أن تكون من جملة من بعث إليهم لأنهم يكونون بطريقته أعرف ومن النفار عنه أبعد وإلى سكون إليه أقرب كواتل بلوي إما يأتيان رسل منكم لخوتان دي كواتل باشتر وايا پیغمبران لجنسي أو خلقي بكوا لبويا نادرة لو خواهي قورا پیغمبران هل لنا وبني آدم كسانك استفادك أو هل دبجيري تاوكو لقليان بقونزي تاوكو بتوان اقتداي بيبكن اگر لجنس خوان نبي لملائكة بيان لجن بي أكيد بوشي وين ناقون زين لقلي وناتوان بوشي اقتداي بيبكن ولا تسندين هنزد بينو كناتوان أوي أو زيب زيدك خوان زيب زيبكن وتدل على أن الجنة تنال بشيئين وهو أودو آتا بلغان لسروي كوابهشت بدوش شد بدز دهندري بالأعمال الصالحة بكردويتاك واتقاء المعاصي وهروها خو باراستن لمعصية وقناه تاوان فبطل قول المرجئة إتر لير دادلي قولي مرجئة كان إبطال ده بكوان يؤخرون العمل عن الإيمان هردلين بس شدوي إيمان بيني كردوشنا كي مشكلين نا إيمان أو إيمانا معتبرة أو إيمانية كوا لجهنم دت باريزي وبرو بهشت خواهي قورد بابا إذن خوي أو إيماني كوا كردوي تهاشي لدوا داده بل زل لدوا يدفرمي فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته چه لو كس ظالم ترو چه لو كس استمكار ترى أو كوا افترى على الله كذبا أو كوا افتراو دروي هل بستا بسر خوا والعياذ بالله أو كذب بآتيان چه لو كس ظالم ترك وآتكاني الله بدرو بزاني أولئك أوانا ينالهم نصيبهم من الكتاب أوي الكتاب خواي قولوا للوح المحفوظ نسرايتو بشي وانا سندلجيان أو بشي خوان دجيان أجرتي أو استما قورشيان كرديا حتى إذا جاءتهم رسولنا يتوفونهم حتى أو كاتي أو زكاة كاتي دي كلا خوان دي نير دراوكاني خوا ملك الموت أعوان يارمتي دركاني دين لبويكا روحيان بتشيشن بيان دلين قالوا أينما كنتم تدعون من دون الله كا أواني كوا أنقو أوان تان دفرز لغير الله قالوا ضلوا عنا أوانيش دلين أوان ليمان بزربون وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين أو الشاهدي لسلف خواندن كأوان كافر بون بل فمن أظلم أي لا أحد أظلم هيت كسيق لو كس ظالم ترنيا ممن افترى على الله كذبا أو كوا تقول على الله كذبا أو كوا دروي هل بستا بسر خوا والعياذ بالله افتراء كرديا وكتي بالتحليل والتحريم شتانيق لخويا وبلي خوا حلال كده وخوا حرام كده واش نبي أو بنسبة الولد والشريك يعني أو كوا من دال الشريك دا تبال الله سبحانه وتعالى أو بري افتراء درويا افتراش اختلاق الكذب عن عمد وتكسيك درو هالبستي بمتعمدي نوقبة نزاني أو كذب بآياته المنزلة الواضحة المبينة للحق المبين
واتە ئەو ئاتانەی ڕەب العالەمین کەوا دابەزێ ئەو پەڕی ڕوون و ئاشکرایە ئەو حەقەی بەیان دەکە ئەو ئاتانەی کەوا بەرەو هیدایەت دەدا هیدایەت دە و ڕێنموو دەکە بەرەو صراط المستقيم. وكلما عرفت تفكر في هذه الآية يبين الله عز وجل لو آتى رب العالمين لما بيان دكا أن افتراء الكذب على الله هاد كسك دروها البستي لسر الله سبحانه وتعالى والتكذيب بآيات الله أوانيك كان رب العالمين بدرو دزان يقعان في مستوى أشد أنواع الظلم كوات أو كسك كوادكا ديتا مستواي دكوتنا أو تاواني كوا لمستوايسيا تنترين زوركاني ظلمة فلا يوجد بعدهما أشد منهما كواتا لوان ظالم ترنية كسي كوا درو لسر خواها البستي ياخذ كان خوا بدرو بزاين لوان ظالم ترنية ولكن هذا لا يمنع من وجود ظلم آخر هو في دركتهما من الخسة والإجرام كواتا تشي لو كس ظالم ترى كوا افتراء سر خواب والعياذ بالله وهروها كان خواب درو بزاني بلام در لقل أوش وكل آتي ترهاتيا كسانيش كشان عيني لمستواي أو ظلمي دي كأنزام لمستواي أو ظلمية لبو قوري وقد جاء في القرآن مثل هذا التعبير لقرآن بيروس عين همان تعبير هاتيا لبو ومن أظلم وشي ظالم لو كسي كواتا أنا هم يق مستوانا وكو من ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها وكل سورة الكهف هاتية كواتا أو كسي كواات كان رب العالمين ببير بهن دريت برام أو بشتي تيبكا أو الشان لو كز لو ظالم تريا. وبالنسبة إلى من منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها وهو أو كسي كوا وكل سورة البقرة باش ذكرت شيء لو كس ظالم ترى منع مزجوتكاني رب العالمين بكا بوي كوا ذكر خواي جوري بتاكو تنيات ليه بكري وهول بدا تيكو بيشي بدا وهروها. وبالنسبة إلى من كتم الشهادة عنده من الله وهروها أو كسش كوا شاهدية بيل لا خواي جوري سبحانه وتعالى بلام كتمي بكا أويش بها ماشي لدرجة أو ظلمية كوا تنترين ياخذ جورترين شوازة كاني ظلمة أو أنا هموي ومن أظلم منهم شلو أنا ظالم ترهي أو يكلي رجدا باس دكالو مستوايه. أولئك ينالهم نصيبهم من الكتاب أوانه ينالهم نصيبهم من الكتاب وأن يصلوا إليهم ينالهم أن يصلوا إليهم بيان دقا حظهم مما كتب لهم أو بشيك لبويان دان درايا أو بشيك لبويان دان درايا بيان دقا لتي لبويان دان درايا من الرزق والعمر وغير ذلك كواتل كتاب خواي قوله للوح المحفوظ لبو هركسك سندي دانا أو عند مقدار الرزق أو عند مقدار عمره حرشتك كواخوي لبوي نسيا أو بيدقا أي مع ظلمهم وافترائهم وتكذيبهم لقل أوش كوا ظلميان كريه لقل أوش كافتراء لسر خوا كريه لسر لقل أوش كوا آتكان خوا بدروزانا لا يحرمون ما قدر لهم من العمر والرزق إلى انقضاء أجالهم سبحان الله. يعني لقل أوش كوا أوهم جريمة أنزام دن أو كخوا يقولوا يعني بالريار دايا هر لبويان دبيت أو عند عمره أو عند رزقه هر شتك خواي يقولوا يعني بالريار دا ونسيتيو هر بيان دقا كاتو حسابي خوايا سبحانه وتعالى يعني والعياذ بالله وكو حساب بشرني كسي كواتو داد نابو فترك تاكي لقلبكي بلام كديت الخلافة كارا بابنك لقراركي خد بشمان دبيو بلام خواي يقولوا سبحانه وتعالى أو كداينا لعمره لرزقه لهر شتك لبو هر كسيك مسلمان يعني كافر هر أو زي بزي دبي أجر تي كفريج بكا هر زي بزي دبيو أو كخواي يقولوا يدانا وري دقري سأقول لقاسمي دل وفي الآت وجوه أخر بشوازي تكش لك درايته هذا أظهرها وأقوى في المعنى بلام أويان لهموي بهيستر لمانا وتتمة الآية تدل عليه وهو التوكر آتكش عيني بلقي لسر أو مانا أو تفسيره وحينئذ تتلاقى مع نظائرها يتل نظائرها وشي هي القرآن في رزق وآتا وكو خواهي يقول لسورة ونزفون قل إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون بلي بيقمان أواني كإفتراء درودك لسر خوا أواني سرفراز نابن لا أزدفن متاع في الدنيا واترابوارنيش كاتي لدنيا كوات أوي كوالبوان نسرا هر رايد بويرن لدنيا دا
ثم إلينا مرجعهم ثم نذيقهم العذاب الشديد ما كانوا يكفرون. پاشان دەگەڕێن لای ئێمە و پاشان عذابی تون دەچێژن بە سەبەبی کوفرەکان. وهروە لە سورة لقمان دەفەرمی ومن كفر فلا يحزنك كفر إلينا مرجعهم فننبئهم بما عملوا إن الله عليم بذات الصدور نمتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ. کەواتە لە سورة لقمان بەهەماشەوە ئەوەی کەوا کوفر دەکات و خەفەتبار مەبە بە کوفرەکەی ئینجا دەفەرمێ خوای گەورە ئاگادارە و پێیان دەگەینی تۆ چیان کردێ. مهم ئەوەی کەوا مەبەستە لێرە نمتعهم في الدنيا لە دنیادا خۆشیێکی کاتیان پێدەبەخشین ئەوەی کەوا لە بۆیان نووسرا بۆ لە لەوح المەحفوظ هەر پێیان دەبەخشین بەڵام پاشان دەگەڕێنەوە ئەو جاوا وەیلا لە بۆ حاڵی ئەوان. بەڵێ خۆشەویستان دیارە ئاتەکە زۆر شتی تری تێدا ما باس بکەم بەڵام لەبەرتەوا بوون کات دەوەستین بە پشتوانی رب العالمین لەوانەی داهاتوو دێنەوە خزمەتی. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.